في قرية صغيرة كانت تعيش عائلة سعد تحت ظلال أشجار النخيل. كانت هذه الأشجار توفر لهم غذاء ومأوى، لكن الطبيعة كانت لها أنفاس أخرى. جاء يوم عاصف حيث اجتاحتهم عواصف قوية وأمطار غزيرة، فقامت رياح مرعبة تسحب في جعبتها الرمال والأوراق. عندما انقشعت السحب أظهرت لهم الأرض تلك الحديقة الغريبة التي اكتشفوها لأول مرة. لقد كانت الأشجار قد تجذرت في أماكن جديدة، وظهرت أزهار ملونة في كل زوايا الحديقة. فرحت العائلة بهذا الجمال المدهش، وتعلموا كيف أن الطبيعة يمكن أن تتجدد بعد الكوارث. وليست فقط الأشجار التي تعود، بل حتى الطيور والحيوانات الصغيرة عادت لتزدهر في تلك البيئة الجديدة. وفي النهاية أدرك سعد وعائلته أن كل كارثة تحمل معها فرصة للتجديد.